عايز حد يخلص عليا. في حد عندك تاني؟ ايه لا هو نمرة 3 اسمه ايه اللي بلال المخلوق ده؟ اسمه ايه؟ رؤوف خليف. هو اسمه ايه اللي صاحبه؟ زيزو. قول لي زيزو. طب افرض خليف بقى اعتزل بس هو ضامن سنة شرفية بس. بالظبط. ايوه بقى بس صح. يعني ده لو ده اعتزل هو بقى هيشحن. انا دي حاجه اصلا مطلوبه مني كتير قوي. تعالى كده مكان قال لي كده محمود بكر. صعب نجرب كده. انا هجيبك في الاخر كده بس اضحك. عايزين ضحكتك المشهوره بس. ايوه اصل الضحكه دي ليها سبب. ما عارف يا اما لعيب جالخ يا اما حاجات كده يعني. طيب دلوقتي احنا موجودين هنا علشان نناقش موضوع مهم جدا. واحد زيي بيحب الفيديو جيمز. حد راح يسالني يعني ايه فيديو جيمز؟ اقول له مش وقت، احنا رمضان والناس صايمه واحنا هنا بنعاني. عايزين بنطالب مع محافظ اسكندريه لو في حلول علشان يا ده هو اصل اليهود دي ليها قصه بتاعت ضربه الجزاء واخد بالك. تريزيجيه لما دخل